انا تنقولها لك، ما بغيتش شي حد يعرفني بان مت. بغيت شي حد نتكا عليه، بغيت ما بقيتش شوف انا تنقول لهم، تنقول لكم بان ما يمكنناش نعيشوا بلا راجل، لان الصاحب المزيف تيكون قريب ليك، هو اللي عنده السلاح باش يتيري فيك. وانا فورمتي بحال راكيطه وعجباني، انت مالك، انت مالك. شهرزاد مرحبا بك. نهار كبير هذا، كبير بك جود، وانا فرحانة انا ندوز معاك، كنتمنى لك بزاف ديال التوفيق والنجاح. انا فرحان اكثر لانه عارف اطلالاتك الاعلامية قليله ولا منعدمة نوعا ما، كتقبلي تدوزي معايا. شكرا، جاتني البكيه حيت انا تبكيني. بغيت غير نقول للناس بان جود هو membre de la famille، كتربطني به علاقة صداقه من ايامات فاش بدينا كاملين في الشهادة. فرحانة ليك بكل شيء وما يمكنليش ما نجيش عندك، وانا كنشجعك من قلبي. شكرا شهرزاد، بحال خويا. شكرا لانك انت اول الناس اللي دعموني، شكرا لانك امنتي بيا، تخشي فيا، ما بخلتي عليا بوالو، كنتي ديما كتشجعيني الحمد لله بعد السنين كاملة ماشي معايا، donc شكرا بزاف. وانت كتستاهل جود، انا قلت لك انت membre de la famille، وانا فرحانة انت مهم في حياتي. الناس يبداو يقولوا لنا شنو كنديروا وداك الشيء، ولكن راه جود membre de la famille. قلتي انا من الاول l'émission خصنا نديروا retouche maquillage، ولكن c'est pas grave، حنا قراب الناس، ماشي مشكل. شهرزاد عندك اسرار؟ كاينين اسرار ما نحكيو اليوم؟ لا صوت مشى. سمحوا لينا، كاينين اسرار؟ لا ما عنديش، لا ما عنديش اسرار، حياتي باينة ما عنديش اسرار. انا اللي متعمدة ما يكونوش عندي اسرار، لان فاش يكونوا عندنا اسرار تنكونوا كنخافوا، وانا قررت جود ما بقاش نخاف، ما نخافش، donc ما عندي حتى شي سر، واللي عنده شي سر يقولها وتسالي هذا الفيلم. شكون اللي كتثقي فيه 100% وعنده جميع اسرارك شهرزاد؟ انا ما عنديش اسرار، ولكن شكون اللي عنده داكشي اللي ما عندش الناس؟ كاينين صحاب انت منهم، كاينين عائلتي، خواتاتي، كاينين الناس كنثق فيهم، صحابي القراب. انا بغيت نقول لك باني انا ممتنة بالاصدقاء. انا عندي اصدقاء اللي هما العائلة اللي كنختاروا. كاين اللي تيقول ما كاينش صحاب، لا صحاب ما كاينش، لا كاينين صحاب، كاينين صحاب وكاين صحاب الحقيقيين. غير هو فاش كطيح راه كطيح بوحدك، راه ما يمكنش يجي وحدك الصحاب. حيت اللي شنو تيقول لك الناس؟ يقول لك لا راه ما كاينينش صحاب، لا راه ما كاينش صحاب، ما خصناش نثيقوا. لا راه هو كاينين صحاب، ولكن راه ما يمكنش يكونوا معاك فاش كطيح. فاش كطيح انت اللي كتنوض، هادشي اللي كاين. وشكون اللي شي مرة عطيتي شي سر ولا شي حكاية ديالك وخانك قلتي هذا ما صدقش؟ كاين؟ لا ماشي عطيتهم شي سر وما صدقوش. كاينين اللي ماشي اهل الثقة وصافي، بزاف د الحوايج، ماشي غير الاسرار. انا قلت لك انا ما عنديش الاسرار، ولكن كاينين اللي ثقت فيهم ما كانوش اهل الثقة. انا بحالي بحال الناس، زعما كنتعرض لخيبه امل في الناس، كنتعرض للصدمات في الناس، ولكن راه بغيت نقول لك فاش كيصدمونا الناس راه ماشي هما اللي غالطين، راه حنا اللي كنحلوا الباب الناس باش يغلطوا فينا، راه حنا الغلط علينا والغلط منا. الا غلط فينا شي حد حنا المسؤولين على الغلط. كتعلمي؟ كنتعلم الغلط؟ لا ما كنتعلم. كنتعلم، كندير الغلط وكنعاود نديرو كنعاود نديرو. انت غنتعلموا شهرزاد من الاغلاط ديالنا؟ للاسف انا ما كنتعلمش، انا كنعاود ندير الغلط، كندير الغلط وكنعاود نديرو كنعاود نديرو. في النية يمكن؟ لا كنعاود ندير نفس الغلط، ما كاين ولكن كنعاود ندير نفس الغلط. يا شهرزاد كتعاودي نفس الغلط. ما فهمتش علاش كنعاود نفس الغلط. كنعاود نفس الغلط، ماشي مشكل، ماشي نهار غادي يجي ما نبقاش نعاودوا نفس الغلط. تا تطلع الحياة الاسى بزاف، دقدقاتك الحياة. عطاتني شوية التصرفيق. وداك التصرفيق كيفاش كتنوضي منه؟ كنجمع الوقفة وصافي، تنقول شهرزاد راه عندك غير انت تصرفيق اخر. كنتسنى تصرفيق اخرى، كنقول لها شهرزاد عندك غير انت، نوضي جمعي الوقفة. انا عييت ما نكون قوية جود، عييت، ما بقيتش بغيت نكون قوية. انا ما بقيتش بغيت نكون، شكون اللي اختارع ديك شنو هي ديك strong independent woman؟ ما حملتها، ما قبلتها، ما بغيتهاش. لا ماشي، ما بغيتش نكونها، ما بغيتش نكون قوية، بغيت نكون ضعيفة، بغيت على من نعول، بغيت شي حد يقول لي هاكي ما قادراش انا ندير لك، انا ما بقيتش قادرة على. انت ساند راسك، كتعياي عييت، بغيتي على من شي حيط كيف ما كنقولوا، بغيت شي حد نتكا عليه، بغيت ما بقيتش شوف انا تنقول لهم، تنقول لكم لكم بان ما يمكنناش نعيشوا بلا راجل، ما يمكنناش، impossible نعيشوا بلا راجل. الراجل هو السند والراجل هو الحيط، الا كان راجل مزيان، كان راجل اهل الثقة كيف كنقولوا. المعنى الحقيقي ديال الراجل. donc انا عييت ما نكون قويه، ما بغيتش انا ما قوياش، انا ضعيفه، انا ما بقيتش بغيت نكون قويه. ولكن الناس شهرزاد راه كاملين كيشوفوك كيقولوا شهرزاد قويه. لا، ما قوياش اخويا، ما قوياش. عرفتي شنو؟ ميته بالخلعه بوحدي، شدني القفقاف عيب بوحدي. مرعوده، كنترعدوا كيف كنقولوا. مرعوده، ما بغيتش نبقى قويه، والله ما بقيتش بغيت نبقى قويه. غنرجعوا غنهضروا على هادشي كامل. اخر لقاء كان من هذه 4 سنين، دوينا على وفاه الاب ديالك في شهر رمضان. كنطلب من الناس كاملين اللي كيشوفونا يترحموا عليه يا ربي. يا ربي يرحمه. الجرح كيف بقى؟ برا شهرزاد؟ لا، ما كيبراش جود. ويلي، انا ما كنتمنى لحتى شي واحد كنبغيه ولا ما كنبغيش يعيش هادشي. لا، ما كيبراش. توحشتو بابا، توحشتو بزاف، الله يرحمه. الله يرحمه يا ربي، الله يرحمه. كنتعايشوا مع الجرح، كنولفوا نعيشوا معاه وصافي. لا، ما كيبراش. كاين مثلا كيقول اذا توفى الاب توسد الركبه، ولا توفات الام توسد العتبه. الام ديالك بخير وعلى خير، تحية ليها. كاميرا و message لماماك في هذا الشهر الفضيل، لانه عارفه دابا مسكينه غتكون كتدعي معاك بزاف. وانت عزيز على ماما تكون كتفرج فينا دابا. شنو تقولي لماماك من خلالنا؟ شكرا، الله يحفظك والله يخليك لينا ماما. سمحي لي سمحي لي الا عذبتك ولا شطنتك. ماما مرأة عظيمة جود. الله يحفظها يا ربي. ماما دارت بزاف د الحوايج باش نكونوا حنا اللي نكونوا. الله يحفظك واكمل الصرب حبي بهرة ماما فولكين. الله يحفظها، الله يحفظها يا رب. بغيتي تبكيني في هذا البرنامج؟ لا لا، والله ما بغيت. سير. جبتيني باش لا. انا نبكي قدامي، ما تحملش. ما كنبغيش نبكي، ماشي ما كنبغيش نبكي، انا كنتفاوض مع الدمعة بعض المرات وكنقول لها ما تخرجيش، ولكن كتخرج لان انت دمعتك قريبه دائما. لا، انا دمعتي قريبه. انا نبكي مع القط، نبكي مع الكلب، نبكي، دمعتي قريبه، وهذه sensible à ma sensibilité. شهرزاد، بغينا ولا كرهنا، انت اليوم اسم اعلامي بارز معروف، كيعرفك الكبير والصغير. غتبغيو ما تكرهوش، خصهم غير يبغيو. انا اسم فارض نفسه في الساحة الاعلاميه. مشينا للجبل. شاء من شاء وشاء من شاء، ما كاينش كاره من كاره، ما خصش حتى شي واحد يكره، خص كلشي يبغي. شوف، سافرنا للجبل عرفوك الناس. الحمد لله. سافرنا للبلاد عرفوك الناس، كلشي كيعرفك. هذا الانتشار واش اجتهاد ولا حظ بكل صراحه؟ هو الحظ كيبقى غير مره، والاجتهاد كيبقى بزاف. كيدوم. انت كتعرف، انا كنخدم من قلبي وانا مهنتي الاعلام ورسالتي الاعلام، وما عمري ما كنت بغيت نكون اعلامية ولا مقدمه برامج معروفه. انا كنت بغيت نكون une très bonne présentatrice. ما عمري ما كنت بغيت نكون une présentatrice célèbre مشهوره. انا بغيت نكون غير مزيانه في داكشي اللي كندير. كنخدم من قلبي ولغة القلب كتوصل. كتوصل وكتفهم، ما كتغلطش في الطريق. نرجعوا ندوي على الراجل وندوي على الحب، ومن الحب ما قتل. علاش اخويا هذا الحب والراجل لا، انت معانا ولا مع السبع؟ انا في l'émission. انت معانا ولا مع السبع؟ انا في l'émission هضرت بزاف على الحب وهضرت على الفلوس. سولت كنقول واش انا فليسي؟ كنهضر على الفلوس في الحلقات. لا، كنا فليسيه. الفلوس زوينين. الفلوس كتعطينا الراحه. واحد المرة حيت دابا فاش غنقول لكم الفلوس كدير الراحه، غيخرجوا لي واحد الفيديو ديالي كنقول الفلوس ما كتعطيش الراحه. المهم، بغيت نقول لكم بان انا كنتناقض. الفلوس ولات كتعطي الراحه. كنتناقض مع راسي، وانا نقدر نقول هضره، واللي ما كيغيرش رايه هو الميت، هو اللي ما كيغيرش راسه. مليار الف راي في الساعه. انا عندي 780 الف راي، ما تديوش على هضرتي. الفلوس كدير راحه. نرجعوا للمثل. كدير بزاف الفرحه. نرجعوا للمثل شهرزاد، من الحب ما قتل. لا، الحب ما تيقتلش، الحب تيعطي الحياه. الحب الغلط، الحب السام هو اللي كيقتل، لان السم هو اللي كيقتل. الا كان حب سام، لبسي godasse وهربي، ما عندك ما ديري به. ولكن الحب ما تيقتلش، الحب الحقيقي والحب الزوين ما تيقتلش. الحب زوين، الحب كي تيعطي الحياه. شفت الفيديو ديالك نزل مؤخرا، قلتي لهم على الزواج. انا بغيت نسد هذا الموضوع هنا. شنو السبب؟ فين كاين الخلل في عدم الزواج ديال شهرزاد لحد الساعه؟ هذا السؤال اللي كيطرحوه لك الجمهور كامل. عدم الزواج هو خلل؟ كاين زعما ماشي خلل، mais كاين. هو مشكل. مشكل عند بزاف ديال الجمهور، عند بزاف الناس، ماشي عندي انا. كنسول. الضغوطات الاجتماعيه. خاص الزواج، خاص الراجل. عمري ما فهمت هذا السؤال، انا ما كيبرزطنيش، انا ضحكت ب la vidéo. بصح انا ما شفت بزاف ديال les pages السؤال. انا غير ضحكت بها. انا ما كيبرزطنيش هذا السؤال. انا اللي كيبرزطني هو. علاش ندخلوا في حياة الناس؟ علاش نقولوا بان فينا هو الخلل؟ ما كاينش الخلل، الخلل هو مازال ما تلاقيناش مع الشخص المناسب وصافي. كاين بزاف ديال التاني، كاين بزاف التاني في الاختيار، كاين بزاف ديال بشوية علينا، ما عندناش نزربوا في الاختيار، ما كاين حتى شي خلل. وكاين المكتاب ديال الله. انا كنامن بان اي حاجة عطلها الله، ربي اللي عنده حكمه ربانية موراها. لو ما كاينش شي حاجة ما احسن جاية في الطريق. كاينه ما احسن وكاين الخير. لا توجد فتاة عانس جود، توجد فتاة من كفى الله عنها شر زوج او زواج فاشل. ربي تيدير لي فيها الخير. ما فهمتش انا علاش كنلخصوا النجاح على مستوى المجتمع في الزواج. راه فاش كنمشي لتارودات كيسولوني، كاينين الجيران اللي كيسولوني، حنا جيراننا زوينين، باش كيما علاش هضرتي على الجيران؟ علاش جيران الله يعمرها زوينين. تحية الجيران ديال شهرزاد في تارودات، زوينين الجيران وكلشي. ولكن كاينين بغيتي مدينتك؟ انا كنبغيها، كنبغي تارودات. ولكن كاينين ناس اللي كيسولوني علاش ما تزوجتيش، واش الرجال ما كيشوفوش؟ واش لا تيشوفوا بعينيهم، غير انا اللي مازال ما شفتش. انت مازال ما شفتيش؟ لا مازال. المشكل كاين، ما كاينش المشكل، كاين مشكل. بغيت هذاك الراجل اللي مازال ما لقيتش وصافي. نقدروا نقولوا ما نقولوش فشل، ولكن نقولوا نجحتي مهنيا اكثر من حياتك العاطفية. الحمد لله، الحمد لله. والعاطفيه هي جاية في الطريق، جاية في الطريق ان شاء الله باذن الله. الخدمة خداتك من حياتك شهرزاد؟ لا، الخدمة خداتني شوية، ولكن ما خداتنيش من حياتي. لا. شحال هذا كانت واخداني من حياتي فاش يلاه بديت. دابا لا، دابا بالعكس، تعلمت نعطي بزاف الوقت لشهرزاد. دوينا على الحب بزاف، يقولوا كيدويو على الحب، ولكن الحب زوين. انت الحب ماشي حب الحبيب، حب الصحاب، العائلة، الخواتات، الام ديالك كي دايرة؟ شوية على الميكرو. تحمست. مجنونة ولا بعقلك ملي كتبغي شهرزاد؟ هبيله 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 هبيله. ما كتكونيش بعقلك؟ لا، وخاصنا نكونوا بعقلنا. لا، عيش غير كيما بغيتي. شوف، دير اللي بغيتي يا جود، دير اللي بغيتي وكيما بغيتي، وعيش كيما بغيتي، وما سوق حتى شي واحد. دير اللي بغيتي، الوقت اللي بغيتي وكيما بغيتي، واللي تيعرف وانا ولا شي حد يمشي يدعي صافي، اللي تيعرفنا يدعينا صافي، هادشي اللي كاين. ويدعينا ما يلقى والو، ما يلقى والو. شنو كتمنى القلب ديالك في الايام الجاية بكل صراحة؟ يكون مرتاح، يكون مرتاح، يكون مرتاح بزاف، ويكون فرحان. لا دابا مزيان. كي داير دابا؟ قلبي مزيان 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 الحمد لله. انت مع ولا ضد الرجل اللي الدخل ديالو الشهري ولا في سنوي اقل من الزوجة ولا اقل من المراة كيخلق مشكل هادشي؟ لا، انا ما ضد ما مع، انا ضد الراجل اللي تيكون قل من المراة. وراه يمكن لها المراة تكون بنت الناس وتوقف معاه وديك الشيء، ولكن انا ضد الراجل، حيت شنو كيوقع في اغلب الحالات اللي شفت انا ما عرفت، انا اللي شفت اللي عشت، الراجل تيكون قل من المراة في المستوى الاجتماعي، فاش كيولي اكثر من المراة كيلغيها هي الاولى، حيت كتفكروا بالزلطه، كيصيفطها هي الاولى. الله يا ربي. donc انا هادشي اللي ضده. ما انا مع المراة تعاون مع الراجل، ومع المراة يتعاونوا، حيت هي حياة ديال المشاركة، هي une vie de partage pour toute la vie. يكون عندهم الدراري، يكونوا انا تنبغي يكونوا بجوج بهم كيتشاركوا على الحياة، وراه غيكملوا الحياة بجوج بهم. انا مع المراة تعاون الراجل والراجل يعاون المراة ويتعاونوا، ولكن انا ضد الراجل اللي فاش يكون مسكين ما فحالوش، تتكون المراة اكثر منه ماديا، تتعاونوا، كدير ليه، كتعاونوا، كتكون مع بنت الناس، كيحيد هي الاولى، لان كتفكروا بالايام. داكشي علاش كنفضل الراجل يكون اكثر مني، باش ما نفكروا لا بزلطه لا بوالو، غير بالخير، نفكروا غير بالخير، يجي ولا هكاك واجد. نقدروا نشوفوا شي نهار كيلعب معاك ماتش ديال التنس في فيديو في انستغرام. شكون هو الراجل المستقبلي؟ لا، في الانستغرام. لا، ما تلعبوش ماتش؟ لا، نلعبوا ماتش انا وياه، ولكن ما يطلعش معايا في انستغرام. انا ضد الحياة للاسف، انا ضد يبان الراجل في les réseaux sociaux. les réseaux sociaux. انا ما بغيتش يبان. راه يقدر، راه عرفتي شنو دابا تنقول هاد الهضرة وشي مرة الا كتاب يبان وجيبوا لي هاد الفيديو ديالك يقول لي كنتي ما بغيتيش يبان ولا بغيتو وقال لي بغيت نبان، اش نديروا ليه؟ اش نديروا ليه؟ دوينا على التنس، كي دايرة مع التنس؟ كي غادا؟ التنس زوين. التنس انا بالنسبة لي ماشي غير sport، التنس كيخليني نكون انا ونكون فرحانه. التنس ما عمره ما كان بالنسبة لي sport simple. التنس انا عندي spirituel، تنكون في connexion واحدة اخرى. كنبغي التنس، كنبغي التنس، واللي اي حاجة كتجي من التنس كنبغيها. التنس زوين. شحال من مرة قنعتينا نلعبوا، ولكن اختي راه صعيب، هو صعيب شويه. تتعلم وصافي. كنتي تلعبي ملي كنتي صغيره؟ حتى حاجه، لا، ولكن انا حبست. انا حبست فاش كنت صغيرة لان وقعت لي واحد الحادثه، ومن بعد رجعت il y a pas longtemps. ما تلعبش مزيان، ولكن انا مامنه باني انا كنلعب مزيان. باش نقول لك، انا فاش كندخل ال court ديال التنس داخله سابالينكا، كلشي ال club كامل، اي باش نقول لك، بزاف ال club كيضحكوا عليا. انت كنقول لك، انا كنت غادي ندير shopping شي حاجة التنس. انا كنحماق على التنس. انا باش نقول لك، فاش كندخل ال terrain تيضحكوا عليا بزاف، تيقولوا ما تتلعبش وفرعنا راسنا في les stories وتضل تقول التنس في التنس. انا مامنه باني انا واعره. احنا مامنين بك انك واعره. كنبغي الراكيطه وكنبغي السيور وكنبغي السبرديله وكنبغي الحمري وكنبغي التراب وكنبغي ال cordage، كنبغي كلشي ديال التنس. واللي تيقول لي باني انا ما كنلعبش مزيان، c'est pas grave، ولكن انا pour moi انا واعره، كنلعب مزيان. كتلعبي مزيان ونشيطه في مواقع التواصل الاجتماعي اليوم. شوية شويه. علاش هاد الخطوة في مواقع التواصل الاجتماعي؟ كاين واحد النشاط زوين. لا، كنشارك، الناس كيبغيو يعرفوا حياتنا وكيبغيو، كيعجبني فاش غيعيني ما نحبسو، mais دابا كيعجبني. وانت مع انه الانستغرام ولا مواقع التواصل الاجتماعي ولات خدمة ديال الناس اللي ما عندهم خدمه؟ للاسف، وهادشي تيقدر يسبب في كوارث، لان دوك البنات اللي كيديروا les vidéos راه كاينين مراهقين كيتفرجوا فيهم، كاينين دراري صغار كيتفرجوا فيهم. هادشي تيقدر يسبب في كوارث. داكشي علاش انا مع تقنين الهواتف، الوالدين يردوا البال مع التليفونات les enfants، parce que كيتاثروا بناس ما خصهمش كاع يشوفوهم. كاينين كوارث في les réseaux sociaux. خاصهم يحبسوا هادشي. نمشيو للخدمة شويه. شنو هما الخطوط الحمراء اللي عندك في البرنامج ديالك ولا في الخدمة ديالك اللي ما يمكنش يتجاوزها شي واحد؟ كرامتي وكرامة الضيف، خصهم يتحترموا، صافي. شي حاجة اخرى لا؟ كرامتي وكرامة الضيف. اليوم شهرزاد خدات حقها في المغرب؟ خديت وانا مازال غناخد، انا كناخد شوية بشويه، مازال ما خديتش كلشي، انا غاده، انا كناخد. نعطيني نسب مئوية كاينه؟ لا. لا. انا كناخد، انا غاده، انا خدامه، انا باقا خدامه وكنبغي هذه الخدمة كما قلت لك، وكان كنخدم من قلبي. وشكون اللي كيخدم من قلبه وكينافس شهرزاد عكرود اليوم في هذا الشيء اللي كدير في البرامج ديالها؟ لا، حتى شي حد. انا كنافس راسي، انا ما حتى شي واحد. ما كنشوف شكون كينافسني، انا كنافس راسي. انا اللي تينافس شهرزاد هو شهرزاد البارح. وشهرزاد اليوم احسن من البارح. وشهرزاد اليوم احسن من البارح، وغدا احسن من اليوم. لا، ما كينافسني، ما تنشوفش حتى شي واحد كينافسني. ماشي غرور ولا تقولوا لا ما تتنافس حتى شي واحد، لا لا، غير انا دايرة الدراقات، ما كنشوف حتى شي حد. تيقيلوا كيقلدوك شهرزاد؟ لا، تيقيلوا يضحكوا عليا وتيقيلوا يتنمروا عليا وتيقيلوا يقولوا طريقه هاد الاسئلة وديك الشيء كامل، وكيديروا تيسولوا اسئلتي في برامجهم. كاينين بزاف كيسولوا اسئلتي. كيعيطوا لضيوفك؟ وكندير une story مع شي ضيف كيعيطوا ليه الغد لي. راه ما يمكنناش نجيبوا كاملين نفس الضيوف، راه خصنا نفهموا بان راه ما خصناش نجيبوا نفس الضيوف، راه خصنا نفهموا بان راه خصنا ننوعوا ونجتهدوا وما نسولوش نفس الاسئله. شنو هو الغلط اللي درتي ما تبغينيش نديرو؟ ولا كيتسول الحياه، حتى شي حد ما كان كيسول في الحياة قبل، حتى شي حد. انا بديت في face à face في شاده، من بعد الحمد لله le concept il a cartonné، ولا كلشي كيدير la même chose. دابا ولاو كيسولوا بطريقتي، واش يديروها بحالي وديك الشيء، حتى انا كنديرها حتى انا، حيت يقلدوني انا في هذا الاطار، كيديروها تيبقاو يسهموا في عويناتهم وداك الشيء مزيان. شوف، الكره دايرة لكلشي. ولكن حبسوا علينا التقليد. لا لا لا، علاش؟ كيفاش غيقلدوني؟ ما كيتقلد غير الناجحة شهرزاد، ماشي مشكل. جود، ما كنهضرش على الناس اللي كيقلدوا الطريقة ديالي بالضحك، كنهضر على المقدمين، بعض المقدمين اللي كيقلدوا طريقه طرح الاسئله. انا ما عندكم ما تقلدوا فيا، لاني الاصل كارثة مصيبة كحله، كي يكون تقليد. تنقولها دائما هذه الجمله، الاصل اللي هو انا كارثة مصيبة كحله. شهرزاد، مازال عندك طموح في الاعلام ولا حبس الشغف والحب والطموح؟ لا، باقي عندي تنموت. جود، انا غيتحبس مني الطموح ونبغي ندير حوايج جداد تنموت. تديوني المقبره. الله يحفظك. وجيو بوحدكم، ما تجيبوش الناس معاكم. انا تنقولها لك، ما بغيتش شي حد يعرفني بان مت، لان اللي بغى يعرفني باني مت خصو يكون معايا دابا، خصو يسول فيا دابا. ما داكشي ديال les stories في انستغرام ويحطوا علينا les stories ويحطوا علينا، وكاين بزاف ما تيحمل، بزاف ما تيحملوش بزاف وتيحطوا عليهم فاش كيموتوا. لا، كون حاضر معايا دابا، ما تسناونيش تنموت وتقولوا كانت ظريفة الله يعمرها دار، وتفكروا وتحطوا تصاوري معاكم وتحطوا شي تصويره ديال وتحطوها لا، انا متصالحه مع الموت، وكان بان كاينه حياة مور الحياة جود، وحياه زوينة مور الحياه. غير انا ضد النفاق اللي تيكون في الجنازيز، انا ضد النفاق اللي تيكون في الكنايز. الكنازه ماشي ديال نهضروا في les voyages، الكنازه ماشي نلبسوا الماكل، الكنازه ماشي ديال الفولارات زوينين، ديال الجلال زوينين. الكنازه واحد السيد، شي حد في ديك الدار فقد شي حد عزيز عليه بزاف، عزيز عليه بزاف، محروق عليه. ما كنجيوش نقصروا، ما كنجيوش نضحكوا، ما كنجيوش نبانوا على بعضياتنا، ما كنجيوش نبانوا على بعضياتنا بالماكن. وما تقولوش ليا لا راه الكنازه خص يكون فيها الضحك، لا، ديك هضره خاويه. قلبي محروق، قلبي محروق. كتنوض قصاره، ما بغيتش قصاره تكون في الجنازة ديالي، ما بغيتش يضحكوا، ما بغيتش يكون العشاء. تنقولها لماما دائما، ما تبغيش تسمع هاد الهضره، تنقولها لخواتاتي دائما، تنقول لهم انا مزوقه، ما ديروا لي حتى حاجه، بغيت نموت في صمت، بغيت نمشي في صمت عند الله ونشوف واش كتفكري في الموت. واش عندنا باش نتلاقاو به. انا تنفكر واش انا درت شي حاجة باش نتلاقى مع الله ولا لا. والله العظيم يا ربي يا ربي نمشيو عنده، عندنا باش نتلاقاو معاه والسلام. اختي الله يعطيك طول العمر، مازال امين معنا يا ربي. امين. الله يعطيني العمر على قد الصحه. العمر على قد الصحه، الله يقاد البصر مع العمر. امين امين امين. رجعوا نهضروا على الخدمه. شكون الضيف اللي عندك دابا تقولي لي اسمح لي، وشكون الضيف اللي تقولي لي شكرا؟ انا ضيوفي كاملين كنقول لهم شكرا، شكرا على مروركم الحقيقي، شكرا على مروركم. الله اللي جينا نحسبوا شحال من ضيف، الحمد لله 200 ضيف، الحمد لله الحمد لله. شكرا على مروركم المختلف، شكرا لانكم دائما في البرنامج كيقولوا لي جود في الاخر البرنامج راه بحال thérapie، راه تنجيو عندك بحال كاينه thérapie، كنرتاحوا. انا كنشكركم كاملين اللي جيتوا عندي وحليتوا لي قلبكم، كنشكركم من قلبي، شكرا لكم. من كنعتذر لاي ضيف فهم شي سؤال غلط. ما عنديش شي حد في راسي، mais كنعتذر، اعتذرت بزاف. انا تنعتذر وتنبكي كتصالحي وكنتصالح. انا اعتذرت بزاف الضيوف عندي في البرنامج، اعتذرت بزاف الضيوف، ما عنديش دابا في راسي، ولكن اعتذرت بزاف الضيوف في البرنامج. وكيفاش كديري مع les caprices ديال الفنانين؟ انت خدمتك كاملة من نهار بديتي اليوم باقا مع الفنانين، كيفاش كتعاملي مع دوك les caprices ديالهم الصعيبه اللي عند ماشي كلشي، ماشي كلشي، ولكن شي وحدين، شي وحدين ديالهم. لا لا ماشي كلشي. انا محظوظة بالناس اللي دازوا معايا، اغلبية فيهم ظريفين الله يعمرها دار، ما كانوش داروا لي les caprices، واللي تيدير les caprices كنحاول نشد ليه الخاطر وصافي. واخا حتى انا راه يمكن لي نكون تندير les caprices، حتى انا راه فيا les caprices، حتى انا راه ما ساهلاش، حتى انا راه caractère ماشي مزيان، حتى انا كنحاول ندير الخاطر وصافي. الاسلوبك، ونرجعوا للاسلوب في طرح اسئله، دابا نجاوبوا على السؤال. هذيك شهر سبقتو ليك، سبقتي ليا، دابا نهضروا عليه بزاف. هذيك اللي يقولوا صاحبها c'est son ami عطا الاسئلة، والله ما عارفه حتى شي حاجة نهائيا. هذيك الطريقة هي شهرزاد ولا كتصنعيها لانه خلقت ال buzz او كدير ضجه ملي كطرحي السؤال؟ انا كنطرح السؤال ما كنشوفش شنو هي الطريقة. انا طريقتي في طرح السؤال ما يمكنليش نطرح لك السؤال كي كنهضر معاك جود، ما يمكنش ندير هادشي، je peux pas faire ça. البرنامج كي يفرض عليا واحد ال mode اللي هو جدي، كيخصني نكون جدية في طرح السؤال. وانا فاش نكون جدية كيكون الصوت ديالي داير بحال هكاك، بحال كي كنهضر معاك دابا، وكنطرح بديك الطريقة. اللي عجباتو مرحبا، واللي ما عجباتو تا هو مرحبا، لان تا هو كيأتت المشهد. شهرتك عطاتك صحاب ولا عطاتك اعداء؟ الاعداء ما كنعرفهم، عطاتني اصحاب مزيفين. الاعداء ما كنعرفهمش، لان الاعداء هما الصحاب المزيفين، هما الاعداء الحقيقيين. اصحاب مزيفين، لان الصاحب المزيف تيكون قريب لك، هو اللي عنده السلاح باش يتيري فيك. هو عنده السلاح كاملين. ما تخافش من العدو، العدو راه عرفتي راه عطية التقار، ما كتشوفو، مبعد عليه. خاف من داك الصاحب المزيف، لان الصاحب المزيف يقدر يسبب لك كوارث في حياتك. عطاتني صحاب مزيفين. واش انا فايقه لهم؟ انا ما فايقه لحتى شي واحد. انا اللي بغاني مرحبا، اللي ما بغانيش مرحبا. انا عايشه في عالم اخر، انا عايشه في planète وحده اخرى. كيفاش كتحبسي معاهم هاد الصحاب المزيفين؟ لا. message، ب appel، لا. bloc؟ اختفاء، لا، ما تنبلوكيش. اختفاء في ظروف غامضه، كيبقى لهم يوتيوب وجوجل وانستغرام. ما كان كنختفي في صمت، لان الاختفاء في صمت ورقي واناقه. خصنا نختفيو في صمت، ما خصناش نديرو. انا كنت كندير شحال هذا البودستاز والضجيج، لا درتي ليا، لا، ما بقيتش كنشرح، لان جود اللي عنده جرحك عادي يجرحك ويخونك ويأذيك. العتاب في حقه وطلب منه الشرح هي جريمة في حق راسك، خصك تعاقب عليها. donc انا شي حد الا برزتني كنختفي في ظروف غامضه، ما كنهضر، ما كنتكلم، ما كنشرحش، ما كنشرحش. الشرح هو ضياع الوقت وضياع l'énergie. فاش كنشرحوا الناس كنضيعوا l'énergie وكنضيع. انا كنشرح لشي حد اللي كيهمني، ماني ما كيهمنيش كنمشي وكنغبر. عانيتي من التنمر شهرزاد، ودوينا عليه قبيله. صعيب بزاف. كيتنمروا عليا بزاف بزاف. الناس اللي كتنمروا عليك؟ تيعكسوا العقد وتيعكسوا الفشل ديالهم والعقد ديالهم عليا. كيتنمروا عليا بزاف. وصلتي شي وحدين، وصلتي معاهم البوليس؟ وصلت معاهم المساءلة القانونيه، لان عيقوا عليا بزاف، كثرتوا عليا شويه. ما كايناش غير شهرزاد في ما المغرب. كاينش شي شهرزاد او بزاف. داكشي اللي تيضحك فاش يديروا les extraits des émissions، هادشي ça me fait plaisir. كيفاش يديروا شي حوايج، عرفتي راه داروا des vidéos، واحد السيد بدا تيعايرني في واحد la vidéo، عرفتي راه داكشي خطير، داكشي خايب، كيعايروا لا لا، زادوا فيه شويه. تلعب التنس انت مالك؟ قالوا لي واحد النهار فورمتك بحال الراكيطه، وانا فورمتي بحال الراكيطه وعجباني. انت مالك؟ انت مالك؟ اشنو خديت لك انا الا انا لابسه une jupe ديال التنس وماشي نلعب التنس؟ اشنو درت لك؟ فاش ضريتك؟ واش اديتك؟ ما فهمتش انا كيفاش الناس كيسمحوا لراسهم ياديو. راه عندنا عائلات مورانا الشرفه، ردوا البال، عندنا عائلات مورانا تيتفقسوا. انا راه ما تنفيقش لكم من الناس. كيتازموا العائلات ملي كيشوفوا. مسكينه ماما قالت لي تنبقى ندعي في الليل باش ما يبقاوش يهضروا عليك وديك الشيء. حشومه عليكم، c'est pas gentil، ماشي مزيان هادشي تيديروه. حشومه. حشومه. و donc المساءلة القانونية ولا بد منها في هاد الحاله؟ لا، انا كان امن بان اللي دار الغلط يمشي يتربى. كاين المخزن في البلاد. الحمد لله، الحمد لله عليه. لله. عرفتي شنو؟ اللي دار الغلط يمشي يتربى، يدخل يتربى، هادشي اللي كاين. حيت الا ما تربيتو في داركم راه كاين اللي كيربي، راه المخزن كيربي. مؤخرا شهرزاد كان عندك مشكل في عينيك، ياك؟ مهم. كان عندك مشكل في الصحة ديالك. بغيت نسولك، كل مرة كتخرجي من شي مشكل صحي شنو كتقولي مع راسك؟ تنقول الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. ربي ما كيعطيش كلشي. انا عندي هاد العين ما كنشوفش بها، واخا ندير la correction، لان كلشي كيقول لي ديري العمليه. انا بعدا ما عنديش ديك اللازير ولا لازيك اللي كيسميوها، ما يمكنليش نديرها. خصني ندير l'implant، ندير زرع العدسه. فاش غندير زرع العدسة نبقى ما نشوفش بها. انا عندي عين ما كنشوفش بها. كتشوفي بها شويه؟ كنشوف بها شويه، c'est-à-dire واخا ندير زرع العدسة غنبقى ما تنشوفش بها. تنقول لهم كنقول بان الحمد لله، ربي ما كيعطيش كلشي، الحياة ما كتعطيش كلشي، كتاخذ لك شي حوايج. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على كلشي. بالعكس، انا تنشوف غير شوية وتنشوف زوين، حيت عندي القلب كيشوف اكثر. كيشوف زوين. تيشوف أنت مزيان. كتقولي الحمد لله. دابا شنو اكثر دعاء كترديه مؤخرا ولا اكثر حاجة كتطلبيها من الله سبحانه وتعالى؟ يا ربي تحفظني وتحفظ الناس اللي كنبغيه. كندعي دايما، تنقول ربي دبر لي امري، حيث هو اللي كيحسن التدبير، ما كاينش من غيره. كندعي بزاف الأدعية، يا ربي، يا ربي، يا ربي، يا ربي تيسر لينا وتسهل لينا وتحفظنا من كل شر. يا ربي، امين. وتحفظنا من الناس الخايبين. يا رب. وتحفظ لي الناس اللي كنبغي. يا ربي. انا ما خايفاش على الموت ليا، انا خايفة على الناس اللي كنبغي. انا ما بغيتهمش هما يموتوا، ما انا الا متتني هانيه. هذه ماشي انانية منك، انت ماشي انانيه. لا، انا انانيه. لا، هو كانك تبغي الخير اكثر من الناس الاخرين وانهم ما يموتوش راه ماشي انانيه. انت انانية في شنو؟ لا، على حسب، انا مشيت لموضوع اخر. لا، انا انانية وكنبغي غير راسي وكيعجبني راسي، ودابا يلا وليت. وليت. ماشي وليتي الناس اللي تلاقيتي ولا وليت la الظروف. priorité هي شهرزاد، الاولوية هي شهرزاد، الاولوية هي انا، ومن بعد مني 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 انا، وحتى بعد غدا بعد مني انا، عاد كيجيو الناس. لا، انا كنبغي راسي وكنحماق على راسي وكنتسطى على راسي وكنشوف راسي اجمل بنت في العالم، واللي بغى بغى واللي ما بغاش يمشي الاقرب حيط حدا ينطح راسو مع الحيط. انا كنبغي راسي، كنتسطى على راسي، وليت كنبغي شهرزاد بواحد الطريقه، عرفتي تبرزتني 1% والله ما نشوفك. انا من نهار عرفتك كتقولي واحد الجمله، هذه 9 سنين، كتقولي حنا غادي جنب الحيط وكنقولوا للحيط سمح لينا. باقا غادي جنب الحيط شهرزاد من بعد هادشي اللي وصلت ليه؟ باقا تنقول الحيط سمح لي. وكتمشي حداه؟ كنمشي حدا الحيط وكنقول له اسمح لي، وكنبقى نقيسو، تنقول له اسمح لي، اسمح لي، انا مزاوقه. خايفة شي يكون شي ويطيح؟ الا طاح نجيبو شي بناي قادو، واخا البناية تيفقصو، كاينين شي بناية اللي كيفقصو، كاين البناية والصباغه والقباصه اللي كيفقصوا، ما كيوفيوش في الوقت. انا المعلميه بصفة عامة كيقولوا. l'expérience ديالي مع المعلميه، انا ما عرفتش، ولكن l'expérience ديالي، باش ما يجوش المعلميه ويقولوا لا قلتي علينا، لا، ما كيوفشوش بالكلمه. وكي انا اللي كنعرف l'expérience ديالي معاهم، كيقولوا كلمة وما كيوفيوش بها، donc كنجيبو شي بناي معقول وغيعاود يقاد الحيط. ياك، ان شاء الله نلقاو هذاك البناي المعقول. ما نجيبو من تارودات، تارودات معقولين. المغرب كامل معقول. المغرب كامل. كاينين ناس معقولين، فين ما مشيتي كاينين ناس معقولين والناس ماشي معقولين. تارودات بصح ناس زوينين الله يعمرها دار، ولكن في كازا الناس اللي يعمرها دار. انا كازا تيجيب لي الله بحال ما عمري ما عشت شي مدينة اخرى بغير كازا، عزيزه عليا كازا، عزيزه عليا بزاف. شهرزاد، ملي كنا صغار، ولا تفكرتي، ولا انا كنت صغير، كنا كنقولوا دائما غنكبروا غنبدلوا الحياه، حنايا غنديروا. جينا كبرنا لقينا ان الحياة هي اللي بدلتنا، ما بقيناش حنا هما حنا. انا ما بقيتش هو انا ديال هذه 9 سنين، انت ما بقيتيش انت. علاش بدلنا؟ حيت الحياه، حيت كتبدلنا. الحياه، هذا هو موضوع شهرزاد دائما، الحياه. الحياة كتبدلنا. انا كنعاتب على الاساتذة اللي قراونا، ما قراوناش، قراونا الجغرافيا وداكشي مزيان، oui، mais كانوا خصهم يقريونا كيفاش نتعاملوا مع الوحوش في الحياه. كون غير والدينا رباونا كيفاش نتعاملوا مع الوحوش. ما رباوناش والدينا باش نتعاملوا مع الوحوش. في l'école ما قراوناش كيفاش نطيحوا ونوضوا، كيفاش نتعاملوا مع الناس الخايبين. قراونا التخربيق، وكانوا تيفيقونا في الصباح بكري. داكشي ثقيل. قرينا بصح، قرينا داكشي ماشي مزيان فاش كنا صغار. كنا كنقراو بزاف، 8 السوايع. كنا كنتقلوا ظهرنا بال cartable وديك الشيء. الحياة كتبدلنا، والحياة كتفرض علينا شخصية حنا ما بغيناهاش. بغيناش. كتفرض علينا شخصية ديال القباحه. يقولوا لك قبيح وانت ماشي قبيح، ولكن انت راه يفرضوا عليك، لان القبيح، انا دائما تنقول لك، القبيح كلمته مسموعه، ما تيبغيوش الناس ولكن كلمته مسموعه، والظريف ما كيسمع ليه حتى شي واحد، ولكن تيبغي كل شيء، ولكن كلمته ما كيسمعها حتى واحد. مسكين كيولي هذاك درويش. دريويش، غير دريويش. الظريف بصح حقه موكول. للاسف ما خصناش نكونوا ظراف، ولكن شنو غنديروا؟ شهرزاد، بكلامنا على القبيح والظريف، كيقول لك لا لا، الفم اللي كيقول التمر كيقول الزمر. فمك شنو كيخرج اكثر، التمر ولا الزمر؟ تيخرج بزاف ديال التمر مع اللي عطاني شوية ديال التمر، وكيخرج بزاف ديال الزمر مع اللي عطاني شي شوية د الزمر. انا مرايه، عطاتني القباحه كنعطيها لك بال double، عطاتني الظرافه كنعطيها لك بال double. انا ما كاينش داكشي ديال بلاصتها تبقى زوينه، لا اللي خرج زمار يخرج تمار، لا تنخرج الزمر، لا عطاتني الزمر تنخرج الزمر والصوارخ ونضربك تلصق بهدرتي، وكنعرف نجرح، ما كنعرفش نتنازل. انا كنعرف نجرح، انا الا جيتي غتنص عليا غنجرحك. Donc داكشي علاش انا كنبعد وكندير بزاف د الحدود مع الناس، لان انا بزاف ديال الناس اللي قراب ليا تيقولوا شخصيتها شوية راه حمقى، راه هبيله. حنا كنا حمق، حنا كنا instables، حنا كنا مرضى نفسيين جود، حنا كنا مرضى نفسيين، حنا كنا عندنا خلل نفسي في شي بلاصه. كبرنا بعقد نفسيه. صاحبتي داك النهار قالت لي انا ولدي كندير ليه كل شيء باش ما يكبرش بعقد نفسيه. حنا كبرنا بعقد نفسية، شو علينا؟ والو، حنا بخير. حنا بخير الحمد لله. Donc حنا كنا عندنا عقد نفسيه، حنا كنا عندنا خلل نفسي في شي بلاصه. تيقولوا لي لا ما كتبغيش لي زعام عليك. انا ما كنبغيش الزعامه. انا انت صاحبي قريب ليا، تنهضر معاك ديما، ما عمرني ما قللت عليك احترام، ما عمرك ما قللتي عليا الاحترام. بيناتنا بزاف د الاحترام. انا مع خواتاتي، انا اختي فاش كنهضر معاها كنرد البال كيفاش نهضر معاها، وماما والناس. كنزعموش. الناس اللي معايا، السيدة اللي معايا في الدار، اي واحد كنتعامل معاه كنحاول نهضر معاه بزاف د الاحترام. داك الاحترام اللي كنعطيك عطيني منه، عطية ليا، c'est tout. ما كنبغيش يزعم عليا، ما كنبغيش يقول واش انت مريضه مسطيه. لا، انا ما مريضه ما مسطيه، حنا كنا مسطين وكنا مرض، donc ما تنبغيش يهضر معايا بهذه الطريقه. donc كيفاش كيشوفك المجتمع؟ ماشي مهم بالنسبة لي؟ لا لا، كون كان مهم كون انا hospitalisée في شي clinique شحال هذا. لا لا، ما تيهمنيش. ما كيهمكش. تيهمني كيفاش كنشوف، كيفاش شهرزاد كتشوف شهرزاد، ماشي هضره الكاميرا. تنقول لك بصح كيهمني كيفاش انا كنشوف. انا بغيت نكون هي مزيانه. صحتك انا يا ربي النفسية؟ تعطيني غير الصحه. انا قلت لك الصحة النفسيه، ما كاين لا صحة نفسية لا والو، حتى واحد ما عنده الصحة النفسيه. انا باغي نرجع للصحة النفسيه. الصحة النفسيه، حتى واحد ما عنده الصحة النفسيه. انا بغيت ربي يعطيني الصحة والفلوس. الصحة والفلوس. كي كتعاملي مع الفلوس؟ عزاز عليا. زوينين. تنزربع، ما كنربيش عليهم الكبده. لا لا لا، ما كاين لاش، ياك؟ وانت عارف. عارف. كنتعامل انا مع الفلوس. لا لا، وندمتي على الفلوس اللي خسرتي في حياتك شهرزاد؟ لا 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 لا، ندمت على شي حوايج، لان كي تيقول لك لا انا ما تندم، لا انا كندم وكنفكر تنقول علاش يا شهرزاد الباسله درتي هذا الشيء. ندمت على شي حوايج درت، ولكن الفلوس والله الا كيجيو كيمشيو وكيجيو. كيمشيو وكيجيو، كيصنعوا الفرحة وكي ربي اللي كيرزق. ربي هو الرزق، والحمد لله ربي كيرزق. كل كان كيرزق العبد، فينا نقول له؟ لا لا، الحمد لله ربي. الحمد لله. ربي هو اللي كيرزق. رزق الله كيف. رزق الله. عرفتي راه الباب اللي تيحلك سيدي ربي، واخا يتجمع عليك العالم باش يسدوها، والله لا سدوها. والله لا سدوا عليك شي باب. هي امنوا بالله وصافي. شنو احسن باب حلك سيدي ربي شهرزاد، ولحد الساعة كتحمدي وتشكري على ذاك الباب؟ محلول لي الحمد لله بزاف د البيبان. بزاف البيبان. عندي صحه، عندي خدمة ديالي، عندي ناس كنبغيهم، ماما بخير، خوتي، الحمد لله الحمد لله، والله الا الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. اي حاجه، اي خيبه امل هي في الصالح ديالنا، من بعد كل نهاية كتهدينا الحياة بداية احسن من النهاية اللي مشات. اللي جات ان شاء الله. الله يعطيك بزاف ديال الفرحه. اخر آمين. سؤال، امتى نشوفوا شهرزاد في برنامج بعيد على البرامج الحوارية الفنيه؟ ان شاء الله قريب. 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 انا كنوجد برنامج جديد، يا ربي تيسر فيه يا ربي. قولوها ولا بلاش، لانه الحاجة اللي كتقال ما كتصدقش تقطعها من البرنامج. لا لا لا، خليها، بغيتي خليها. تقطع عادي. لا لا، ان شاء الله ربي تيسر. لا هو راه بصح راه انا بعض المرات تنقول غادا للحمام، تنهضر مع ما صاحبتي كتصدقش. ما كنبقاش نمشي للحمام. راه c'est كنت خايف، incroyable. خفت على البرنامج، كنت عارف بلاش. لا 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 لا، واستعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. انا تنقول غنمشي، غنهبط، غنمشي ندي الطوموبيل تغسل، راه ما كتغسلش الطوموبيل، ما كديهاش تغسل. اي حاجة كنقولها جود ما كتصدقش. انا بغيت ما نبقاش نقول، راه ماشي تقراص مني، راه ماشي انا مقرصه ولا انا راه هي ما كيصدقنيش داكشي كنقول. راه والله الا بغيت نبقى ما نقولش. خاصنا نحبسوا. بغيت نبقى نعاود، ولكن راه فاش كنعاود انا كنت برواله، انا نعاود لي يتعاود لي ما يتعاودش، ولا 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 ولا، كنت برواله. دابا وليت شويه. دابا مزيان. وليت كنفراني شويه. خصنا نفرانيو، خصنا نعرفوا نفرانيو، نعرفوا خصنا شنو نقولوا. نفرانيو مع اقرب المقربين، ياك؟ في شي حوايج. وانت شحال من حوايج ما قلتيهمش ليا وقلت لك برافو عليك ما قلتيهمش ليا، لان انا ما تبقاش تقولي داكشي ديالك، كنقولها لك. انا حيت كنت اكبر بروال، عرفوا التاريخ. لا ما تقولي تتكمل. انا حتى ماما تنقول لها ابا ماما الزوينة، غنبقى نقول لك تتكمل. مسكينه. ما خاصناش نخلقوا من بعضياتنا، حنا صحاب قراب. لا لا لا، من تتكمل. شي حاجة تتكمل. تتكمل عاد نقولوا، لانه والله ما كتصدق. راه والله الا قلتو ما كتصدق، ما كتصدقش. c'est incroyable، المحبة ما كتصدقش. عين المحبة راه هي خايبة، هي خايبه. شهرزاد شكرا بزاف. شكرا لك. كنتمنى لك التوفيق صافي سالينا. سالينا. يمكن لي انا نسولك. سوليني. جود، الى بغيتي تطلب قضية تعويض من الحياة وتقولها تعوضك على شي حاجة خداتها لك، اشنو خدات لك جود؟ الحياة شنو خدات ليا؟ يمكن خدات ليا انه في الوقت اللي كان خاصني نكمل القراية ديالي وداك الشيء، صافي بديت الخدمة ما كملتش، لان الظروف بعض المرات كتحكم عليك انه تشتغل اكثر ما تقرا. خدمت. خدمت باقي صغير، خدمت عندي 18 عام، 19 عام. كان خاصني نكمل قرايه اكثر، لا؟ ممكن لك تكمل، انت بديتي. دابا يمكن ليا، ولكن صافي ملي كتخدم وكتغطس في الخدمة كتنسى. كنت نقدر نكمل القراية ديالي. معاتب انت على الحياة لان؟ لا لا، ما معاتب عليها والو. معاتب بعدا بدي. الحياة ما معاتب عليها والو، كنقول لها شكرا على اي حاجة عطيتها ليا، شكرا، الحمد لله غادا مزيان. داكشي علاش ما عرفتش حشمت ملي بديتي كتسوليني. وشنو كيقلقك فيا؟ حتى حاجه. لا يقول. والله حتى حاجه. يمكن قبل شهرزاد كنتي كتعصبي بزاف، كنقولها تعصبي ماشي كنت كنخاف عليك على صحتك، لانه ملي كنتعصبوا بزاف والله حتى داكشي كيدينا للسبيطار. هذه 4 سنين بالضبط ما يمكنش شخصية شهرزاد شحال تبدلات، بقاش كتعصبك، بقاش كيعصبوك الناس، بقيتيش كتقلقي، الحمد لله. والله تنفرح حالي، وديما كنقولها لماما، كنقولها ما يمكنش شهرزاد شحال ولات ما كتعصبش مع الناس، احسن حاجه. الحمد لله. والله فرحان بزاف لهذه القضيه، اقسم بالله. انا بغيت نقول لك شكرا على كل شيء، شكرا على كل شيء داكشي كدير معايا. الله يوفقك والله يسر لك، والنجاح ديالك بالنجاح ديالي، وانت راه بحالك بحال خويا. عارف، الله يعطيك واحد الخير. انت واحد من خوتي. الله يعطيك الخير. والله يحفظهم لك يا ربي، ونشوف ديما الفرحة ديالك والضحكه ديالك. شكرا. امين، ميرسي، شكرا شكرا لك.